السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم في قناة عمرو برو للشروحات. لا تنسى الاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات لمشاهدة كل جديد. شرحنا في شروحات سابقة على قناتنا كيفية إنشاء تطبيق على منصة موبيزي وكيفية ربط التطبيق الخاص بنا على مواقع مثل موقع فايربس لإرسال الإشعارات إلى المستخدمين، وبعد ذلك تم تحديث الموقع. وفي هذا الشرح راح نشرح كيفية تحديث الموقع أو شرح التحديث داخل موقع فايربس لإرسال الإشعارات إلى داخل التطبيق الخاص بنا بطريقة بسيطة جدا. وأيضا راح نقوم بشرح كيفية إضافة إعلانات أدموب وكيفية إنشاء حساب أدموب وإضافة الإعلانات الخاصة بأدموب على التطبيق الخاص بنا، وكيفية إضافة إعلانات فيسبوك داخل التطبيق، وكيفية إضافة إعلانات يونيتي أدس على التطبيق الخاص بنا. كل هذا راح نقوم بشرحه في هذا الشرح. وأيضا لدينا شروحات سابقة على القناة كيفية إضافة القوائم إلى التطبيق، وكيفية إضافة ملفات الصوت، وكيفية إضافة الصور أو إضافة أيقونة للصور إلى داخل التطبيق الخاص بنا، كيفية إضافة سياسة الخصوصية، وأيضا كيفية إضافة مواقع التواصل الاجتماعي داخل التطبيق الخاص بنا. كل هذه الشروحات تجدونها داخل هذا الشرح، أو تجدون روابط هذه الشروحات في الوصف أسفل الفيديو. قبل بداية الشرح لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات. ننتقل إلى الشرح على بركة الله تعالى. انتقلنا بكم إلى القسم الأول من هذا الشرح، وهو طريقة إنشاء تطبيق على منصة موبيزي وتفعيل الإشعارات وتفعيل الإعلانات على التطبيق. إنشاء تطبيق بشكل كامل وشرح مفصل بالتفصيل. في البداية راح نقوم الآن بالتسجيل على منصة موبيزي لتسجيل التطبيق الخاص بنا. راح نقوم بالدخول إلى متصفح الجوجل كروم أو أي متصفح موجود على الهاتف الخاص بنا أو على جهاز الكمبيوتر. نقوم بكتابة موبيزي باللغة العربية، نقوم بكتابة موبيزي ثم نضغط على خيار انتر. ننتقل إلى القائمة التالية، نضغط على خيار موبيزي انشاء تطبيقك بسهولة. بعد ذلك راح ننتقل إلى هذه القائمة، نضغط على خيار تسجيل الدخول. راح يتم توجيهنا بعد ذلك إلى قائمة تسجيل الدخول على منصة موبيزي، سواء كنت تستخدم جهاز الكمبيوتر أو جهاز الهاتف، نفس الخطوات. بعد ذلك راح نتوجه إلى هذه القائمة. كما تلاحظون أصدقائي المنصة موبيزي تعمل باللغة الإنجليزية، نقوم بتغييرها إلى اللغة العربية. من الأعلى نضغط على هذا الخيار ضغطة واحدة، وبعد ذلك نختار اللغة العربية ثم نضغط على خيار يس. يتم تحويل الصفحة بشكل كامل أو الموقع بشكل كامل إلى اللغة العربية، وبعد ذلك من الأسفل نضغط على خيار البدء. راح يتم توجيهنا بعد ذلك إلى هذه القائمة. طبعا إذا كنت مسجل على منصة موبيزي تدخل الإيميل الخاص بك، وبعد ذلك كلمة المرور، ثم اضغط على خيار تسجيل الدخول. كون احنا راح نقوم بانشاء شرح للمبتدئين كيفية التسجيل في هذه المنصة، راح نضغط على خيار انشاء حساب. بعد ذلك يتم توجيهنا الى هذه القائمة. في الخيار الاول راح نقوم بكتابة الايميل الخاص بنا. كما لاحظنا اصدقائي، بعد الانتهاء من كتابة الايميل الخاص بنا على الجيميل، على ياهو، على هوت ميل، على اي مكان يقوم بانشاء الايميلات، قمنا بكتابة الإيميل الخاص بنا على الخيار الأول أو في المربع الأول. بعد ذلك نقوم بكتابة كلمة المرور الخاصة للإيميل الخاص بنا، وبعد ذلك الاسم الكامل، مثلا أقوم بكتابة أمر. بعد الانتهاء من كتابة الاسم في المربع الثالث ننتقل إلى المربع رقم 4، نقوم بكتابة العمر. مثلا تقوم بكتابة العمر الخاص بك، سواء كان 25 28، سواء بالحقيقة أو عمر مزور. بعد ذلك راح ننتقل إلى الخيار في الأسفل، وهو تحديد الجنس، ذكر أو أنثى. طبعا لك حرية الاختيار، نختار ذكر. وبعد ذلك من الأسفل نضغط على خيار إنشاء حساب. راح تظهرنا هذه القائمة. كما تلاحظون أصدقائي، تم إرسال البريد الإلكتروني، يرجى التحقق من البريد الإلكتروني. نضغط على خيار إرسال تأكيد. وبعد ذلك راح نقوم بفتح صفحة جديدة على المتصفح الخاص بنا، ونقوم بالدخول إلى حسابنا على جيميل. كما لاحظنا أصدقائي، دخلنا إلى داخل الحساب الخاص بنا على الجيميل. كما تلاحظون أصدقائي، توجد رسالة من منصة موبيزي، نضغط عليها. وبعد ذلك راح ندخل إلى هذه القائمة. يوجد رابط صغير جدا وهو تفعيل الحساب. كما تلاحظون نضغط عليه ضغطة واحدة، راح يتم توجيهنا بعد ذلك إلى القائمة التالية. نقوم بالضغط على خيار تفعيل الحساب الخاص بنا الآن تم تفعيل الحساب. نقوم بالخروج من هذه القائمة.
وبعد ذلك نخرج ثم نعود إلى منصة موبيزي، ثم نضغط على خيار تم من الأسفل. تم تفعيل الحساب الخاص بنا بنجاح. لنبدأ في إنشاء تطبيقك الأول. من هنا راح نبدأ ننشئ التطبيق الخاص بنا. في البداية أو قبل قليل كنا نشرح كيفية التسجيل داخل منصة موبيزي، أما الآن سنشرح كيفية إنشاء التطبيق من هنا من بداية الشرح. راح نضغط على خيار أو على أيقونة زائد في أسفل القائمة ضغطة واحدة، وبعد ذلك راح يتم توجيهنا إلى هذه القائمة. هذه بداية إنشاء التطبيق الخاص بنا كما تشاهدون أصدقائي. في المربع الأول، هذا المربع الأول إذا قمنا بالضغط على هذا السهم الصغير ضغطة واحدة راح يتم توجيهنا إلى معرض الوسائط، سواء كنت تستخدم جهاز الهاتف أو إلى الصور الموجودة على جهاز الكمبيوتر. من هنا يمكنك اختيار اللوجو للتطبيق الخاص بك، أو أي تطبيق أن تحمل أي تطبيق يظهر التطبيق عليه صورة. من هنا يمكنك اختيار صورة للتطبيق الخاص بك. راح أضغط على هذا السهم الصغير ضغطة واحدة، وبعد ذلك راح يتم توجيهي إلى هذه القائمة. راح أختار الأماكن التي أقوم بحفظ الصور فيها. بعد ذلك راح اختار هذه الصورة ضغطة واحدة، ثم اضغط على خيار موافق. انتظر قليلا. تم تحميلها في هذا المكان. كما تلاحظون أي شخص بعد الانتهاء من إنشاء التطبيق الخاص بي، أي شخص راح يقوم بتحميل التطبيق الخاص بي راح تظهر هذه الصورة على التطبيق الخاص بي كما تلاحظون أصدقائي، سواء كان على المتجر أو غير ذلك. بعد ذلك راح أنزل إلى الأسفل إلى خيار اسم التطبيق. مثلا تختار اسم التطبيق إذا كان تطبيق للقرآن الكريم، أو تطبيق للصور، أو تطبيق لقناتك على يوتيوب، أو تطبيق لأي شيء حابب تسوي هذا التطبيق. مثلا أنا راح أقوم باختيار التطبيق أو أقوم بكتابة تطبيق عمرو أبرو، وأقوم بإضافة بعد ذلك أو تغيير الاسم فيما بعد. راح ننتقل إلى الخيار الثالث وهو خيار الباكج نيم، حزمة الباكج الخاصة بالتطبيق الخاص بك. كما تشاهدون أصدقائي أثناء إنشاء أي تطبيق منصة موبيزي بشكل تلقائي تعطيك هذه الحزمة، يمكنك المواصلة واستخدام هذه الحزمة مجانا بشكل عادي جدا، ويشتغل التطبيق الخاص بك عادي بشكل جدا. ولكن يمكنك اختيار حزمة مخصصة لك. مثلا أنا قمت بكتابة اسم التطبيق الخاص بي وهو تطبيق عمرو أبرو كما تشاهدون أصدقائي. يمكنني اختيار حزمة مخصصة. راح أقوم بحذف. كما تلاحظون أصدقائي حذفت جميع هذه الكلمات، تبقى لدي كوم ونقطة، وبعد ذلك أقوم بكتابة عمرو أبرو ولكن بشكل متلاصق بدون عمل فراغ أو سبيس بين الكلمات. كما تشاهدون عمرو أبرو. مثلا نقوم بكتابة 11 أو بعد ذلك حرف A. تقوم بتمييز النسخة الخاصة بك، ثم أضغط على خيار النقطة وأقوم بكتابة ABK. هذه هي الحزمة الخاصة بنا. طبعا يمكنك استخدام الحزمة التلقائية على منصة موبيزي، أو يمكنك إنشاء حزمة جديدة، لك حرية الاختيار. وبعد ذلك راح ننتقل إلى خيار نوع الخط داخل التطبيق. إذا كان التطبيق الخاص بك مقالات وغير ذلك يمكنك الضغط على خيار الخط وتغيير نوع الخط الخاص بك. راح اتركنا كما هو بالخط العادي الخاص بمنصة موبيزي، وبعد ذلك راح اسحب الى الخيار في الاسفل وهو خيار ارسال الاشعارات الى المستخدمين. على داخل المستخدمين، اي مستخدم يقوم بتحميل التطبيق الخاص بي استطيع ارسال اشعار الى هذا التطبيق او الى هذا المستخدم. مثلا كان عندي تطبيق عروض او تطبيق متجر، اقوم بارسال للمستخدمين عروض او ارسال هدايا من داخل هذا الخيار كما تلاحظون اصدقائي. وبعد ذلك في هذا المربع يجب وضع رابط او يجب وضع شفرة داخل هذا المربع بعد انشاء الشفرة على موقع فايربيز او على موقع اونسينا. كيفية انشاء هذه الشفرة راح نشاهد في هذا الشرح. راح نقوم بالدخول اولا الى هذا الموقع. راح تجدون رابط هذا الموقع في الوصف اسفل الفيديو او في اول تعليق مثبت. اذا كان عندك ايميل داخل هذا الموقع تقوم بادخال الايميل الخاص بك في الخيار الاول، بعد ذلك باسورد، ثم تقوم بوضع اشارة صح هنا، وبعد ذلك تضغط على خيار تسجيل الدخول. اما اذا كنت لا تملك حساب داخل هذا الموقع تضغط على خيار ساين اب ضغطة واحدة، وبعد ذلك راح يتم توجيهنا الى هذه القائمة كما تلاحظون اصدقائي. في ثلاث خيارات، اما ادخال الايميل والباسورد وادخال اسمك، وبعد ذلك تضغط على خيار كرييت اكاونت، او تقوم بالضغط على خيار جوجل، فيسبوك، على هذه الخيارات والتسجيل عبر هذه الخيارات. انا راح اقوم بالتسجيل عبر جوجل كي لا تطول مدة هذا الشرح. اضغط على خيار جوجل ضغطة واحدة، وبعد ذلك راح يتم توجيهي الى هذه القائمة. اختار الايميل اللي راح اقوم بالتسجيل فيه بحفظ هذا الايميل، لاننا راح اقوم بالتسجيل بنفس هذا الايميل على موقع اخر.
اختار هذا الإيميل كما تشاهدون أصدقائي، ثم انتظر قليلا حتى يتم توجيهي إلى داخل الموقع. وبعد التسجيل في هذا الموقع راح يتم إرسال رسالة إلى البريد الإلكتروني الخاص بك، تقوم بالضغط على الرابط، وبعد ذلك راح يتم توجيهك إلى هذه القائمة لتفعيل الحساب الخاص بك كما تشاهدون أصدقائي. راح ننتقل إلى هذه القائمة، نسحب إلى الأسفل، يوجد خياران فقط في هذه القائمة، نضغط على هذا الخيار. طبعا إذا كنت حاب تستخدم اللغة العربية تضغط من الأعلى أعلى المتصفح، وبعد ذلك تختار اللغة العربية. ما هي أفضل فئة تصف دورك؟ أضغط على هذا السهم ثم أضغط على خيار المالك الوحيد، وبعد ذلك اضغط على هذا السهم تكنولوجيا وسائل، تختار الخيار الخاص بك مثلا تكنولوجيا، وبعد ذلك اقوم بوضع اشارة صح او لا اقوم بوضع اشارة صح في هذه الاماكن كما تشاهدون، اعادة الشراء وغير النشيط، تقليل الاضطراب، اقوم باختيار جميع هذه الخيارات كما تشاهدون اصدقائي، وبعد ذلك اضغط على خيار يكمل من الاسفل. راح انتقل الى هذه القائمة اسم التطبيق الخاص بك، راح اعود الى منصة موبيزي، هذا اسم التطبيق الخاص بي، اقوم بنسخ اسم التطبيق كنترول حرف سي، بعد ذلك اعود الى هذا الموقع، اقوم بلصق اسم التطبيق في هذا المكان، وبعد ذلك اضغط على خيار خلق، وبعد ذلك راح يتم توجيهي الى هذه القائمة، اضغط على خيار اكمل لاحقا، راح يتم توجيهك بعد ذلك الى هذه القائمة كما تشاهدون اصدقائي، وبعد ذلك راح يتم توجيهنا الى هذه القائمة، نسحب الى الاسفل. اذا كان التطبيق الخاص بك بنظام الابل او اي او اس تختار الخيار الاول، او بنظام الاندرويد بشكل عام تختار الخيار الثاني، او هواوي، شبابيك، امازون او ماك كما تشاهدون أصدقائي، ولكن يفضل إذا كان الأندرويد الخاص بك يعمل بنظام أندرويد الهاتف اختيار جوجل أندرويد بشكل عام، يتم شمل جميع الهواتف. نختار جوجل أندرويد ضغطة واحدة، وبعد ذلك تم توجيهنا إلى هذه القائمة كما نشاهد أصدقائي. راح نترك هذا الموقع كما هو مفتوح، وبعد ذلك نتوجه إلى الموقع الثاني وهو موقع الفاير بيز. نختار من الأسفل على خيار راح تجدون رابط هذا الموقع في الوصف أسفل الفيديو، نضغط على خيار جوت ستارتد ضغطة واحدة، وبعد ذلك ينقلنا إلى هذه القائمة، نضغط على خيار كريت بروجكت ضغطة واحدة، راح يتم توجيهنا إلى هذه القائمة كما تشاهدون أصدقائي. في الخيار الأول في هذا المكان نقوم بكتابة اسم التطبيق الخاص بنا كما تشاهدون أصدقائي، قمت بكتابة اسم التطبيق الخاص بي، وبعد ذلك يوجد مربع صغير هنا، أقوم بوضع إشارة صح داخل هذه المربعات، ثم أضغط على خيار كونتينيو، راح ينقلني إلى القائمة التالية أو إلى الصفحة التالية، أضغط على خيار كونتينيو من الأسفل، بعد ذلك يتوجه بنا إلى هذه القائمة كما تشاهدون أصدقائي. واختيار البلد أو اختيار الدولة، يمكنك اختيار الدولة الخاصة بك أو تركها على الولايات المتحدة الأمريكية، أنا أفضل تركها على بلد الولايات المتحدة الأمريكية، ثم أضغط على هذا المربع الصغير، ثم أضغط على هذا المربع الصغير، وبعد ذلك أضغط على خيار كريت بروجكت. يتم توجيهي بعد ذلك إلى هذه القائمة، انتظر حتى يتم الانتهاء من صناعة أو بناء المشروع الخاص بي، ثم أعود إليكم مجددا. عدنا لكم مجددا، كما تلاحظون أصدقائي تم الانتهاء من بناء المشروع الخاص بنا، أضغط على خيار كونتينيو، راح ينقلنا إلى الصفحة التالية وهي صفحة الإعدادات، وهي ذا الصفحة المهمة جدا داخل هذا الموقع. كما تلاحظون في الأعلى يوجد أيقونة الإعدادات أو ترس الإعدادات، أضغط عليه ضغطة واحدة، وبعد ذلك أضغط على خيار بروجكت إعدادات المشروع، أضغط عليه، راح يتم توجيهي بعد ذلك إلى هذه القائمة. هذه هي القائمة التي اختلف عليها أكثر الناس. بعد ذلك كما تلاحظون أصدقائي أضغط على خيار كلاود مسج ضغطة واحدة، وبعد ذلك راح يتم توجيهنا إلى هذه القائمة كما تلاحظون أصدقائي. بعد الضغط على خيار كلاود مسج ضغطة واحدة راح يتم توجيهنا إلى هذه القائمة. في الشرح الأول على قناتنا كان يظهر المفتاح وبعد ذلك الاي بي في هذا المكان، وتم تحديث الموقع. الآن يمكنك إضافة أو عمل شيء بسيط جدا كي يظهر المفتاح، وتقوم بربط هذا الموقع بالموقع الأول وربط التطبيق مع هذه المواقع. راح نتوجه بعد ذلك إلى هذه القائمة كما تشاهدون أصدقائي. هذا هو الاي دي الخاص بنا. إذا عدنا إلى الموقع يطلب منا مفتاح الخادم وبعد ذلك معرف المرسل. يوجد مفتاح الخادم فقط. كيفية إضافة الاي دي أو ظهور الاي دي الخاص بنا كما تشاهدون أصدقائي، راح أقوم بالضغط على هذه النقاط ضغطة واحدة، وبعد ذلك أضغط على هذه الكلمة، راح يتم توجيهي إلى صفحة تالية.
انتظر حتى يتم توجيهي إلى الصفحة التالية حتى يتم تفعيل الايدي فقط او المفتاح على الموقع الخاص بنا، وبعد ذلك نقوم بلصقه على التطبيق. راح اتوجه الى هذه القائمة كما تلاحظون اصدقائي، انتظر حتى يتم الانتهاء، وبعد ذلك تظهر لي هذه القائمة اختيار البلد، وبعد ذلك اقوم بإشارة صح هنا ثم إشارة صح هنا، وبعد ذلك اضغط على خيار موافقة على الشروط ضغطة واحدة، انتظر حتى يتم الانتهاء من التحميل، وبعد ذلك بكل بساطة اضغط على خيار انيبل حتى يتم تفعيل المفتاح على الموقع. كما تلاحظون اصدقائي تم تفعيل المفتاح على الموقع الخاص بنا. الان نعود الى الموقع في الفايربيز كما تشاهدون، بعد ذلك اقوم بتحديث الموقع، تحديث، انتظر حتى يتم تحديث الموقع. كما لاحظنا اصدقائي ظهر لنا المفتاح اللي كان يظهر في البداية، وبسبب هذا المفتاح حصلنا على كمية هائلة من الشتم داخل القناة، ولكن هو تحديث كان تحديث على المنصة. كما تلاحظون هذا هو المفتاح اللي حصلنا عليه، وهذا هو الايدي. الان نقوم بنسخ هذا المفتاح بشكل كامل كما تشاهدون اصدقائي، نسخ، ثم اعود الى هذا الموقع، اقوم بلصق المفتاح في الخيار الاول، ثم اعود الى موقع فايربيز مرة اخرى، اقوم بلصق الايدي، نسخ، بعد ذلك اعود الى هذا الموقع، اقوم بلصقه في هذا المكان، لصق، ثم اضغط على خيار حفظ ومتابعة. تم الانتهاء وتم اضافة المفتاح بشكل ناجح جدا، وبعد ذلك اضغط تم توجيهي الى هذه القائمة، اختيار نظام التطبيق الخاص بك، اضغط على خيار اندرويد الاصلي ضغطة واحدة، بعد ذلك اسحب الى الاسفل، اختار حفظ ومتابعة. بكل بساطة الآن معرف التطبيق الخاص بي هذا هو، أقوم بنسخ هذا المعرف كما تشاهدون أصدقائي، فقط أضغط على هذه النقاط في اللون الأسود، تم النسخ إلى الحافظة أو تقوم بالتحديد بشكل كامل، ثم أعود إلى منصة موبيزي كما تشاهدون أصدقائي في هذا المربع، أقوم بلصق معرف التطبيق الخاص بي. هذه هي الطريقة البسيطة، وهذا هو التحديث الذي حصل على جميع هذه المنصات. الآن أعود إلى هذا الموقع، بعد ذلك أضغط على خيار اد كي، اضغط عليه ضغطة واحدة على خيار تم الحفظ، وبعد ذلك اعود الى الموقع الثاني ثم اضغط على خيار انقاذ. عدنا الان الى الصفحة الرئيسية للموقع. الان نترك هذا الموقع كما هو مفتوح، ونترك الموقع الثاني كما هو مفتوح بهذه الواجهة، ثم ننتقل الى موبيزي. الان ضفنا معرف التطبيق من خلال المواقع، يمكننا ارسال اشعارات الى داخل المستخدمين الى داخل تطبيقات المستخدمين اللي قاموا بتحميلها. الان كيفية اضافة صورة واجهة التطبيق. عند اي شخص يقوم بالضغط على الايقونة الخاصة بالتطبيق تظهر صورة بأي تطبيق، نضغط على هذا السهم الصغير ضغطة واحدة، بعد ذلك راح يتم توجيهي إلى هذه القائمة. مثلا أختار أنا هذه الصورة، أنت تكون مصمم صورة، اضغط على خيار أوبن، ضغط أو فتح، بعد ذلك تظهر لي موافق هنا كما تلاحظون، أضغط مرة أخرى على خيار موافق، بعد ذلك تظهر لي هذه بعلامة صح في الأسفل، ثم من أسفل هذه القائمة أضغط على هذا السهم للانتقال إلى القائمة التالية. انتقلنا إلى هذه القائمة وهي الألوان الأساسية الخاصة بالتطبيق. هذه شاشة الهاتف الخاص بنا، في الأعلى الشبكة والواي فاي، وبعد ذلك هذه الكلمة كيفية تغيير هذه الألوان. مثلا هذا اللون في الأعلى، حاب إني أختار هذا اللون مثلا يكون باللون الأحمر، أضغط على هذا اللون ضغطة واحدة، ثم انتظر قليلا حتى يتم توجيهي الى القائمة التالية وتفتح لي هذه النافذة. مثلا حابني اخلي هذا اللون باللون الاحمر، تختار اللون من هنا، مثلا هذه الدائرة الصغيرة اقوم بسحبها الى هذا المكان، ثم من الاسفل اضغط على خيار حسنة. كما تلاحظون تم تغييرها في الأعلى باللون الأحمر، وإذا كنت حاب أغير هذا اللون أضغط على هذا المكان ضغطة واحدة، راح يتم ظهور هذه القائمة. كيفية تعديل الألوان تقوم بالسحب من هنا كما تلاحظون أصدقائي من هذا المكان. مثلا اختار هذا اللون أقوم بسحبه إلى هنا، ثم أضغط على خيار حسنا من الأسفل. كما لاحظنا قمت بتغيير الألوان. طبعا أنت تكون تختار ألوان مناسبة للتطبيق الخاص بك، وبعد ذلك من أسفل هذه القائمة أضغط على هذا السهم للانتقال إلى القائمة التالية. انتقلنا إلى هذه القائمة وهي قائمة الربح من التطبيق. شرحنا الجزء الأول اللي هو تسجيل في منصة موبيزي، وبعد ذلك إضافة كيفية إرسال الإشعارات للمستخدمين. تسجلنا بموقع الأول، بعد ذلك انتقلنا إلى موقع فايربيز، قمنا بالتسجيل فيه، وقمنا باستخراج المفتاح الخاص بمعرف التطبيق اللي كان بالتحديث لا يظهر بهذا الشكل. الآن انتقلنا إلى القسم الثاني وهو قسم الإعلانات.
إعلانات أدموب وإعلانات فيسبوك وإعلانات يونيتي أس. سيتم شرح كل منصة بشكل مفصل. سنشرح في البداية وهي إعلانات أدموب، كيفية إضافة إعلانات أدموب داخل منصة موبيزي أو داخل التطبيق الخاص بنا. راح أضغط على خيار إعلانات أدموب وبعد ذلك تظهر لنا هذه القائمة كما تلاحظون أصدقائي. راح أتوجه إلى المتصفح، أقوم بفتح صفحة جديدة، بعد ذلك أقوم بكتابة أدموب، ضغطة واحدة ثم أبحث قصدي على أدموب، أضغط على خيار أدموب، راح يتم توجيهي إلى هذه القائمة. أضغط من الأسفل على خيار تحقيق الربح من التطبيق المتوافق مع الأجهزة، ضغطة واحدة راح يتم توجيهي إلى داخل صفحة التسجيل. راح أضغط على خيار اشتراك، ضغطة واحدة. هذا إذا ما كان عندك حساب على أدموب، أنا أشرح للأشخاص المبتدئين. إذا كان عندك حساب على أدموب تدخل أو تتجاوز هذه الشرح بشكل قليل حتى تنتقل إلى القائمة التالية. بعد ذلك تضغط على خيار التالي. أنا أقوم بالشرح للأشخاص المبتدئين، أقوم بإدخال كلمة المرور الخاصة بالحساب الخاص بي كما تشاهدون أصدقائي، ثم اضغط على خيار التالي. انتقلنا بعد ذلك إلى هذا الخيار كما تشاهدون أصدقائي للتسجيل في أدموب البلد أو الإقليم. راح أضغط على خيار البلد والإقليم، أقوم باختيار البلد اللي أنا متواجد فيها. بعد ذلك المنطقة الزمنية، أضغط على هذا السهم ثم أختار الخيار الأول. يتم اختيار الخيار الأول بشكل تلقائي. ثم العملة، يمكنك اختيار العملة الخاصة بالبلد اللي أنت متواجد فيها أو العملة الخاصة أو الدولار أو أي عملة. مثلا نختار الدينار الأردني ثم اسحب إلى الأسفل. بعد ذلك لقد قرأت وقبلت، أضغط على خيار إنشاء حساب أدموب، وبعد ذلك تم إرسال البريد الإلكتروني. أقوم بوضع إشارة نعم على جميع هذه الخيارات ثم أضغط على خيار إثبات ملكية حسابك. كما تلاحظون لقد أوشكت على الانتهاء، يرجى إدخال رقم هاتفك. أقوم بإدخال رقم هاتفي بهذا الشكل كما تشاهدون أصدقائي مع مفتاح الدولة. بعد إدخال رقم الهاتف الخاص بي مع مفتاح الدولة، كيف تريد أن تستلم رقم التعريف الشخصي؟ مثلا رسالة نصية، يتم إرسال لك رسالة نصية أو يتم الاتصال بك. أنا أفضل رسالة نصية ثم أضغط على خيار متابعة. الآن سأنتظر حتى يتم إرسال الكود على رقم الهاتف الخاص بي. تم إرسال الكود الآن كما سمعتم أصدقائي. أقوم الآن بإدخال الكود التي تم إرساله في هذا المكان، وبعد كتابة الكود التي تم إرساله من جوجل أدموب في هذا المربع أضغط على خيار تحقق، أو إذا ما وصلك تضغط على خيار إعادة إرسال رقم التعريف الشخصي. بما أنه وصلني الكود أنا أضغط على خيار تحقق. بعد ذلك نشكرك على إثبات ملكية رقم هاتفك، أضغط على خيار متابعة إلى أدموب. الآن انتهينا من الحساب الخاص بنا، تم إنشاء حساب على أدموب بشكل بسيط جدا أو بطريقة بسيطة جدا. كيفية إضافة التطبيق الخاص بنا الآن كما تلاحظون أصدقائي. أعود إلى منصة موبيزي، يطلب في الخيار الأول معرف حسابي على أدموب. أنتقل إلى أدموب كما تلاحظون أصدقائي، وبعد ذلك أختار على التطبيقات، ضغطة واحدة راح يتم توجيهي أو تفتح لي صفحة خاصة بالتطبيقات أو بالإعلانات الخاصة بالتطبيقات. كما تلاحظون أصدقائي إضافة تطبيقك الأول يظهر لي في الأسفل، أضغط عليها راح يتم توجيهي إلى هذه القائمة. النظام الأساسي للتطبيق، إذا كان تطبيقك أندرويد أو iOS أو آيفون تختار النظام الخاص بالهاتف أو بالتطبيق الخاص بك. بما أنه منصة موبيزي لا تدعم هواتف الآيفون أو لا تستطيع إنشاء تطبيق خاص بهواتف الآيفون على منصة موبيزي، هذا الشرح خاص للأندرويد فقط. اختار أندرويد وبعد ذلك التطبيق الخاص بك مدرج على متجر تطبيقات معتمد، اختار لا. بعد ذلك سأقوم بتغيير هذا الإعداد فيما بعد ثم أضغط على خيار متابعة. اسم التطبيق الخاص بك في هذا المكان، أقوم بكتابة اسم التطبيق الخاص بي مثلا عمرو برو. بعد ذلك أضغط من الأسفل على خيار إضافة تطبيق. لقد أضفت عمرو برو بنجاح، أضغط على خيار تم. بعد ذلك انتقلت إلى هذه القائمة كما تلاحظون أصدقائي. أعود إلى منصة موبيزي، في الخيار الأول كما تشاهدون أمام الماوس يطلب مني معرف الأدموب الخاص بي والأيدي الخاص بالأدموب إلى هذا التطبيق، وبعد ذلك إعلان بانر. أعود إلى أدموب مرة أخرى، راح أقوم بالشرح بالتفصيل كي الأشخاص المبتدئين يستطيعون فهم الشرح. أضغط على خيار إضافة وحدة إعلانية في منتصف الشاشة. بعد ذلك هذه الوحدات الإعلانية في موبيزي يطلب مني في البداية معرف الأدموب وبعد ذلك إعلان بانر. أعود إلى أدموب مرة أخرى، إعلان بانر في الخيار الأول، أضغط على اختيار. بعد ذلك اسم الوحدة الإعلانية، يمكنك كتابة أي اسم عادي، أقوم بكتابة إعلان بانر.
بس لتمييز الإعلان. بعد ذلك أضغط من الأسفل على خيار إنشاء وحدة إعلانية. كما تلاحظون أصدقائي انتقلنا إلى هذه القائمة، هذه هي الوحدة الإعلانية الخاصة ببانر. هذا هو معرف أدموب الخاص بالتطبيق. أضغط على الخيار الأول، هذا هو معرف الأدموب. خلينا ننتقل إلى موبيزي. في الخيار الأول أدموب كما تشاهدون أدموب آب اي دي، المعرف الخاص بأدموب. قمت بلصق الخيار الأول اللي قمت بنسخه من أدموب، هذا هو المعرف، فقط أنسخه مرة واحدة فقط في كل وحدة إعلانية. وبعد ذلك نعود إلى موبيزي، يطلب مني إعلان البانر كما تشاهدون بانر اي دي. أعود مرة أخرى إلى أدموب، هذا هو شفرة إعلان بانر الخاصة بي. أقوم بتحديدها بشكل كامل، ثم أضغط على خيار نسخ أو تضغط على خيار نسخ من مقابلها، ثم أذهب إلى موبيزي إلى التطبيق الخاص بي. أقوم بلصقها في هذا المكان كما تشاهدون أصدقائي. قمت بإضافة الاي دي الخاص بالإعلانات الخاص بمعرف التطبيق الخاص بي، وبعد ذلك إعلان البانر. أتوجه إلى أدموب مرة أخرى، ثم من الأسفل أضغط على خيار تم. كما لاحظنا تم إنشاء إعلان بانر. أنا قمت بتسميته إعلان بانر كي أتابع فقط هل الإعلان يجني الأرباح أم لا، فقط لا غير، أو يمكنك كتابة أي اسم. وبعد ذلك راح نعود إلى منصة موبيزي مرة أخرى. يطلب منا الإعلان البيني. كما تلاحظون أصدقائي راح أضغط على خيار إضافة وحدة إعلانية، وبعد ذلك إعلان بيني. كما تشاهدون أضغط على خيار إعلان بيني ضغطة واحدة، وبعد ذلك اسم الوحدة الإعلانية يمكنك كتابة إعلان بيني نفس ما كتبت أنا إعلان بانر، أو اكتب أي شيء، رقم 1 رقم 2 إعلان رقم 3، فقط لتمييز وحدة الإعلانية فقط. ثم أضغط من الأسفل على خيار إنشاء وحدة إعلانية. بعد ذلك راح أتوجه إلى هذه القائمة، فقط أقوم بنسخ الوحدة الإعلانية أو الشفرة الإعلانية في الأسفل. في الأعلى لن نقوم بنسخها، نقوم بنسخ في الأسفل فقط، ثم أضغط على خيار تم. بعد نسخها أعود إلى منصة موبيزي، أقوم بلصقها في الخيار الثاني كما تلاحظون أصدقائي. الآن أضفت إعلان بانر وبعد ذلك إعلان البيني، ثم أتوجه مرة أخرى إلى إعلانات أدموب أو إلى جوجل أدموب. أضغط على خيار إضافة وحدة إعلانية. راح يتم توجيهي إلى هذه القائمة. كيفية معرفة الوحدة الإعلانية، كما تلاحظون يطلب مني الوحدة إعلانية بمكافأة. راح أعود إلى جوجل أدموب، وبعد ذلك يوجد إعلان بيني بمكافأة وإعلان بيني وإعلان بمكافأة كما تشاهدون أصدقائي. أضغط على خيار إعلان بمكافأة اختيار، بعد ذلك اسم الوحدة الإعلانية. قم بكتابة مثلا أي شيء، إعلان رقم 3 مثلا، وبعد ذلك أعداد المكافأة قم بكتابة 25. ثم أقوم بإزالة تطبيق على جميع الشبكات في مجموعة التوسط. أقوم بإضافة أو بإزالة إشارة الصح في هذا المكان، ثم أضغط على خيار إنشاء وحدة إعلانية. راح يتم توجيهي إلى هذه القائمة. أقوم بنسخ هذا الخيار أو بتحديد الشفرة الإعلانية الخاص بالمكافأة، أو تنسخها من هنا كما تلاحظون، ثم أضغط على خيار تم. الآن نسخت الإعلان. أعود إلى منصة موبيزي، أقوم بلصقه في هذا المكان لصق. أضفنا الإعلان بمكافأة وإعلان بيني وإعلان بانر. هذه هي إعلانات أدموب اللي قمنا إضافتها، ولكن في شغلة لازم نوضحها داخل هذا الشرح، إنه لا يمكنك إضافة إعلانات أدموب وإعلانات يونيتي أدز بمرة واحدة فقط. لا يمكنك إضافة، إما تضيف إعلان أدموب أو تضيف يونيتي أدز. لا يمكن تغذية التطبيق الخاص بك بمصدر أدموب ويونيتي أدز، غلط. هذا لن يتم تفعيل الإعلانات الخاصة بك ولن تظهر على التطبيق، وسيذهب جهدك هباء منثورا. المهم الآن بعد الانتهاء من إضافة إعلانات أدموب كما تشاهدون أصدقائي، أضفنا إعلانات أدموب بالتفصيل. أضفنا الإعلان البيني وبعد ذلك بانر ثم إعلان بمكافأة. أما في الأخير هذا بالنطاق المدفوع، إذا كان عندك اشتراك على منصة موبيزي يتم تشغيل لك هذا الخيار وتقوم بإضافة الإعلانات. وبعد ذلك إذا اكتفيت من الإعلانات أدموب فقط، يمكنك الضغط على هذا السهم والانتقال إلى القائمة التالية، أو يمكنك راح أقوم الآن بعد إضافتها كما تشاهدون أنتقل إلى القائمة التالية. الآن تم إضافة إعلانات أدموب كما شاهدنا. بما انه هذا الشرح راح اقوم باضافة ادموب وفيسبوك ويونيتي ادز وراح اشرحهم في التفصيل، راح اقوم بالرجوع كما تشاهدون اصدقائي،
وأقوم بحذف هذه الخيارات بالشكل كامل، أو أقوم بإزالة علامة الصح من أدموب كما تشاهدون أصدقائي. الآن كيفية إضافة إعلانات الفيسبوك. أضغط على خيار فيسبوك، فقط يطلب معرف الفيسبوك الأيدي الخاص بك، وبعد ذلك إعلان بانر أو إعلان بيني. هذه إعلانات الفيسبوك بسيطة جدا. يمكنك مشاهدة كيفية إضافة إعلانات فيسبوك على تطبيقك على منصة موبيزي من الرابط في شرح كامل. بما أنه الشرح طويل على فيسبوك، راح نقوم باختصار هذه النقطة ونتجاوزها، وراح أقوم بوضع لكم رابط في الوصف أسفل الفيديو كيفية إضافة إعلانات فيسبوك على التطبيق الخاص بك، وأيضا كيفية إضافة إعلانات يونيتي أدز على التطبيق الخاص بك. شرحت هذا النقطة بالتفصيل، وراح أقوم بتجاوز هذه النقطة كيفية إضافة إعلانات يونيتي أدز على التطبيق الخاص بنا. وبعد ذلك جميع هذه الشروحات إعلانات فيسبوك ويونيتي أدز راح تجدون هذه الروابط في الوصف أسفل الفيديو. وبعد الانتهاء من إضافة أدموب، إعلانات أدموب أو إعلانات يونيتي أدز مع إعلانات فيسبوك، لا تستطيع إضافة يونيتي أدز وأدموب في وقت واحد، وهذا شرحنا جميعا بالتفصيل. وأي شرح تجدونه غير موجود في هذا الشرح، الرابط موجود في الوصف أسفل الفيديو. راح أنتقل إلى القائمة التالية من السهم من الأسفل إلى خيار الفاير بس. طبعا أنا ربطت الفاير بس في البداية على الإشعارات، وهنا كيفية ربط الفاير بس على المتجر إذا كان عندك متجر، أو كيفية عرض الإحالات أو الحالات. طبعا يستخدموها هذا الفاير بس على التطبيقات أصحاب المتاجر. أيضا في شرح شرحته بالتفصيل كيفية ربط الفاير بس على موبيزي بشكل منفرد، وهذا الشرح تجدونه في الوصف أسفل الفيديو مع الروابط ومع الأكواد اللي قمت باستخدامها داخل الشرح. راح اتجاوز هذه النقطة كي لا تطول مدة هذا الشرح. بعد ذلك راح نعود إلى هذه القائمة كما تلاحظون أصدقائي. راح أضغط على خيار رسائل في الأعلى ضغطة واحدة، راح يتم توجيهك إلى هذه القائمة كما تشاهدون أصدقائي. لإرسال رسالة للمستخدمين اللي قاموا بتحميل التطبيق الخاص بك، تضغط على خيار رسالة جديدة، وبعد ذلك جديد داخل التطبيق أو بريد إلكتروني أو دفع جديد أو هذا، راح أضغط على خيار جديد داخل التطبيق ضغطة واحدة، وهي اختيار محتوى الرسالة أو صيغة الرسالة فقط. بعد ذلك راح يتم توجيهك إلى هذه القائمة. مثلا راح أقوم بكتابة قمت بكتابة اسم الرسالة: تم تحديث التطبيق بمميزات رهيبة. بعد ذلك الجمهور، عرض لجميع المستخدمين الذين قاموا بتحميل التطبيق الخاص بي. بعد ذلك اسحب إلى الأسفل الرسالة: حدد تجربة التحرير الخاصة بك، محرر القوالب أو HTML. أضغط على خيار محرر القوالب، اختار هذا الخيار، وبعد ذلك كما تشاهدون أين راح تظهر الرسالة. تظهر مثلا في الأعلى أو في المنتصف أو في الأسفل أو في تظهر على الشاشة بشكل كامل. طبعا أنت اختار الشكل المناسب لك، كل إنسان له شكل مناسب. مثلا أنا أختار في القمة، مثلا تظهر بهذا الشكل. وبعد ذلك نسحب إلى الأسفل. هذا هو المكان اللي راح نقوم بكتابة فيه الرسالة. مثلا راح أقوم بكتابة رسالة، مثلا قمت بكتابة هذه الرسالة: قناة عمرو بروتو أهنيكم بعيد الأضحى المبارك، كل عام وأنتم جميعا بخير. طبعا غدا هو إن شاء الله يوم الأضحى أو يوم العيد، اليوم هي يوم الوقفة. بعد ذلك راح نقوم بالسحب إلى الأسفل. يمكنك تغيير الخطوط، اختيار خط معين أو تغيير الخط أو إضافة اللون للخط الخاص بك. يمكنك اختيار أشياء رهيبة جدا لن أقوم بشرحها بشكل كامل، فهي موضحة. يمكنك اختيار صورة للرسالة. بعد ذلك أسحب إلى أسفل هذه القائمة، ثم أضغط على خيار اجعل الرسالة حية أو إرسالها أو حفظ كمسودة. راح أقوم مثلا الجدول الزمني، بدء العرض في الحال، توقيت عرض العرض تظهر إلى الأبد أو وقت محدد. إذا ضغطنا على خيار وقت محدد يمكنك اختيار التاريخ. اضغط على خيار تاريخ محدد، وبعد ذلك اضغط على خيار اجعلها رسالة حية. راح توصل لهذه القائمة محفزات. بعد ذلك اضغط اجعل الرسالة حية من الأسفل، وخلاص الآن تم تحديث التطبيق بنجاح. الرسالة صارت حية إلى جميع الأصدقاء أو إلى جميع المشتركين على التطبيق الخاص بنا. ستوصلهم هذه الرسالة. بهذه الطريقة يمكنك إرسال الرسائل للمستخدمين. الآن سأقوم بإيقاف الشرح. وصلت إلى نهاية الشرح وكيفية إنشاء قوائم التطبيق في شروحات على القناة، قمت بشرحها سابقا ولم يتم تعديل المنصة بعد هذه الشروحات.
راح أقوم بوضع جميع الروابط في الوصف أسفل الفيديو، كيفية إضافة قوائم التطبيق، كيفية إضافة الصور إلى داخل التطبيق، كيفية إضافة إعلانات فيسبوك، إضافة إعلانات يونيتي أدز. جميع هذه الروابط راح تجدونها في الوصف أسفل الفيديو وفي أول تعليق مثبت. لاحظنا أصدقائي كيفية ربط التطبيق الخاص بنا على موقع فايربس، وشرحنا التحديث الجديد اللي حصل داخل هذه المنصة، وأيضا شرحنا كيفية إضافة إعلانات أدموب وإعلانات فيسبوك وإعلانات يونيتي أدز داخل التطبيق الخاص بنا. وفي شرح آخر راح تجدون رابط هذا الشرح في الوصف أسفل الفيديو، كيفية ربط موقع فايربس على التطبيق الخاص بنا، وراح تجدون جميع الأكواد اللي استخدمناها في هذا الشرح في الوصف أسفل الفيديو. إلى هنا وصلنا إلى ختام شرحنا لهذا اليوم. إذا كنت أول مرة تشاهدني واستفدت من هذا الشرح لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات. كان معكم عمرو، نلتقي في شرح آخر بمشيئة الله تعالى. دمتم في رعاية الله وحفظه.